الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد كبرات أحواتين حتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مكانة الصلاة في الإسلام درجان عبية ويبوتان أي صلاة أب إسلامنا معرخن ديو نزبلينا خنرئي مالتيو درجان أي صلاة عبيتنا أي صلاة أب إسلامنا عبي درجة إزلوه ሰላት ደይሰግድ እንተዳ ኮይኑ አስላማዩን ክትብሎ አይትኸለኒ ኸማለትዩ ሰላት አብ እስልምና አብ ቁርአን الكريم ረብ سبحانه وتعالى بإيمان ሰሚዋ ማለትዩ አንጻርና ኢማን ድማኒ ክሕደትን ኩፍርን ማለትዩ መለለይ ናይ አስላማይ ናይ በሐቅ እስላማይን ሙናፊቂንን ሰላት ያትመምዮም ማለትዩ ሰላት ህድአትን ቅሳነትን ማለትዩ ሰላት ደሰግድ ሰብ እንተዳ ኮይኑ እዚ እቲ አመስጋኒ باريا زبحال مالتيو ولذلك الصلاة مزغاناء ولذلك الله عز وجل انتهي بالقرآن ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا تبهلو نوح عليه السلام بمنتهي بصلاة مالتيو ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام كما في الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها النبي عليه الصلاة والسلام صلاة نوحما بليتي نويح سجيدهم بمحر من واحد الصلاة أقرم حبيت النبي عليه الصلاة والسلام ستنا عائشة تبلهم يا رسول الله لاتهم نمنتاي كم زيلك زيادة تدكم اللخا رب سبحانه وتعالى نيزمتسئن نيز حالفن زنبخادو أي كفر الكانيو أي محارك كانيو إلى الرسول عليه الصلاة والسلام تأيقاتهم فالنبي عليه الصلاة والسلام تايلمو يا عائشة يلما أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا أمسغاني باريا خوندو أي قبأننيو أمسغاني باريا خوندوني يبلينيو سلازي أنا أمسغاني باريا خوند تدعخويني صلاة كبزحلني إلى ما مالتهم إذن صلاة شكر لله عز وجل ولذلك صلاة عونيو حجزيو دقفيو انت دقف دليخا خب رب سبحانه وتعالى ناب صلاة قوييخا كل تقامات كان شجرات كان أبناء الدنيا زلو بمتى كتفتح تخيل بصلاة صلاة هي عون للعبد ولذلك الله عز وجل انتهيلو واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين بصلاة تحجزيلو استعينوا بالصبر والصلاة انت لا تقامات عليك خوينو الدنيا كلها جزي بزح تقامات يزقات مكا بزح عنقفات كقات مكا يخيلو نزيد تقامات كازي بصلاة غير كافت حيو خا صلاة مفتحيت يا مالتيو صلاة دقف حجزيا ولذلك بزح تقامات شجرات زلوم سبات امنتاي كوغوي تريوم مالتيو اب صلاة لأن الله عز وجل استعينوا بالصلاة يلو مالتي استعينوا بالصبر والصلاة يلو إذن استعانة حجز تدعى بصلاة تحجزي خمالتيو ولذلك كبتم عبيت علماء شيخ الإسلام ابن تيمية تايبل صلاة الفجر مسجده كفلو ذكر يقبر نيرو كساب صحيت وصي بدحري ماني صلاة يسجد صلاة الضحى صلاة الإشراق يسجد حجي انتايلو هذه غدوتيلو إذن بحق ناتي سنكيلو لو لم أفعللو لم تحملني قدماي لو زي صلاة زي تدي بزح زي ذكر زي تدي بزح نيرسني اجريسي اي متسكمن نفسي سن دويلو اي مخدن نيرو يبل مالتيو اذن صلاة انتاي مالتيو عبي دقف عبي حجزي مالتيو حجزن دقف انت دادليخا صلاة بزحيخا والصلاة يا اخوان مناجاتيو مس رب سبحانه وتعالى كتزاررب انت دادليخا مس رب خترخب انت دادليخا بصلاتي خاطرخب مالتيو ولذلك نبينا محمد عليه الصلاة والسلام تايلم إذا قام العبد في الصلاة فإنه يناجي ربه لهم ترى صلاة سجد الله خوينو حدث الله أكبر له سجد ترى الله خوينو إذي انتهي تقبر دله مالتي مس رب سبحانه وتعالى يزارار بيزله مالتي ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام نابق الميخا طوف نختبل كالكيلو مالتهم وين نابقون نخا وين نابصقام خا وي دمان منديلا وصخا تزلكا كتسدد يزلكا مالتيو مخنياتو فانت تناجي الله عز وجل مس ربي خا ترخب زلخا مالتيو مس ربي ختقرارب انت دادلي خا ناب ربي زقربكا سراح انتي تتباهلو هو الصلاة ولذلك ربنا عز وجل تايلو عبدا اذا صلى يلو بدحري انت يلو كلا لا تطيعه واسجد واقترب تيبا كافر تعدو تخون الرسول عليه الصلاة والسلام يقول كلهم نيرو صلاة يلو رب سبحانه وتعالى كلا لا تطيعه أي تما أسوزي إخا
واسجد واقترب له إذن صلاة قرب أنا برب سبحانه وتعالى تقراربك بفلاي أب سجود كوينكا رب سبحانه وتعالى سجود غيرك خسجدن كلها إزي زيادة ناب ربي تقراربك سناي جبرئي مالتيو ولذلك نبينا محمد عليه الصلاة والسلام تايلهم أقرب ما يكون العبد وهو ساجد لهم ناب رب سبحانه وتعالى حادثب قربا زخون سني أب سجود خون كل إلهم فأكثروا فيه من الدعاء لهم قربا زخون حادثب ناب ربي أب سجود سلزخوني أبزي سجود زي دعاء أبزحيكم لهم فقمنا أن يستجاب لكم لهم يعني حقيق وجدير نبحق زقبل لكم دعاءكم أب صلاتي لهم النبي عليه الصلاة والسلام في الله يدماني أب سجود كتكون كلها إذن صلاة انت أنت دعيلك هي قربة صلاة انت أنت دعيلك نرب سبحانه وتعالى مسقانا أمالتي صلاة دسجد انت دع خوينو حدثب هي كفارة نتز نبركا زنبتات بمنتاي دمسسل كان تدع تباهلو بالصلاة صلاة مدمسسنا زنبي مالتيو كفارة مالتيو ولذلك الله عز وجل تايلو وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين إذن صلاة نقول مشتنا بزحخا صلاة أب كل وقتها كاب صلاة يتفليخا حمشت وقت ترح سجدوني الكاي تبقعخا بل نوافل أبزحخا مهناتو كل ما صلاة أبزحكا حسنات يبزحل كالو حسنات انتدى بزيح دماني يذهبنا السيئات نتزن بتات تاي قبر الكالو مالتيو يدمسسل كالو مالتيو يحسب الكالو إذن بالصلاة انتهي خونا له مالتيو زنبركا زنبي يدمسسل كمالتيو زنبي مقاصلي مالتيو فالعبد يحترق بالذنوب والمعاصي نزخني بمنتاي غيركا كابزي تقاصيلو ودلو خل بمنتاي غيرو خطفي خل انت لا تباهلو هو في الصلاه فاذا جاءت الصلاه يا اخوان تكفر السيئات بصلاه غيركا ذنبها يغفر لك ولذلك كم ذا حدث اب صلاه كاتخلو ذنب تسكيمو زات زلو مالتي الله اكبر يلو ركوع مالت قيام مسغبره الله أكبر يلو قيام مسجبره أبزي جزيزي بدحري ركوع مسجبره ذنبخ يرجفل كمالتي سجود مسجبرك ذنبخ زيادة يرجفل كل ما أنو يحكى سجود الركوع عندماني زيادة دماني ذنبخ يغفر الكمالتي إذن صلاة أنت لا تباهلو كفارة أمالتي ولذلك حدث بأي نبي رسول عليه الصلاة والسلام مجيو ذنبي زجبره مالتي يشتكي من ذنبه حجين رسول مجيو حتيتوم يا رسول الله الوم كم زفت إيميلوم صلاة مستسجدة إلما النبي عليه الصلاة والسلام أشهدت معنا الصلاة لما صلاة مسانا دو سجد كاي لما وسجدي الوم فالنبي عليه الصلاة والسلام لما اذهب فقد غفر لك لما مباري كيدي حجي لما ذنبها تغفر لك لما الله أكبر مباري ذنبها بمنتهي يغفر لك بمنتهي كفر لك أنت لا تباهلو بالصلاة مالتي ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام زيادة بمثالي جيروم سل زبره لنا مثالي ناي صلاة هيبومنا كمي عينت جيرو نزنبخا خمدت ريلكا انتهي لما النبي عليه الصلاة والسلام مثالي ناي صلاة لهم كم زحاد ربا جيروم مسيلمو ربا انتدا بحدا افدقنا يجزا انتدا يحلف على خوينو سني حادثة من ناوت اما علتي حموشتا جزي بزربازي انتدا تحاسبو بزماي زي حلف زلو خاب زربا انتدا تحاسبو سني هل زنبدو يترفو إلهم حتيتم والله لهم يا رسول الله حموش تجزين ترى تحاسبوا بزيز حلف ربا زنبو يعني رسحات زبهالسي أي ترفوني ومسولهم إلهم النبي عليه الصلاة والسلام فذلك مثل الصلوات لهم انبار صلوات الخمس دماني كمزي إلهم يمحو الله بهن الخطايا والذنوب زنبها بخمزي رب سبحانه وتعالى يغفر الكايلمو زنبها غفر الكان ترى أخوينو بصلاة يغفر الكامالتيو والصلاة يا أخوان هي عصمة من الشيطان كاب شيطان مكلاخلين تايت التباهلو هو الصلاة ذا صلاة زيا حادي عبي والتاء كاب شيطان مالتيو ولذلك نبينا محمد عليه الصلاة والسلام انتهى لهم إن الشيطان يئس أن يعبده المصلون في جزيرة العرب لهم أجري خات تصفع قريز الشيطان مالتيو توم سجدت زخونو سني
يعني عبادة عيسي أي قبر لين يوم زياتهم سي أب عبادة ناب غير الله سني أي ودقون يوميلو كابتم سجدت تسفع قريت إلهم إذن هي عصمة من الشيطان كاب شيطان تحلوك على مالتيو صلاة يا أخوان هي نور برهان يا صلاة كما قال عليه الصلاة والسلام والصلاة نور إلهم صلاة برهان يا إلهم زعابي سرح انتهي تتباهلوا نحن خنقدسوا لنا صلاتيو صلاة برهانيو صلاة زعابي تكبار زعابي سراحي مالتيو إن في صلاتي لشغلا لهم زيادة خشغله كازلو زيادة كتقدسلو زلكا زيادة يعني عبيس ناتي سراحي لك كتحوز زلكا انتهي تتباهلوا صلاتيو صلاة انت لا تسجد كوينون ذنبو يغفر له مخانو زيادة زبر حديث لنا النبي عليه الصلاة والسلام حدوان سلبا مصيوم حجي نتدمص يوزعوا نيرم مالتهم حجي اندا كافلون كلو حادي انتاي لهم الرسول عليه الصلاة والسلام اعدل يا محمد لهم يعني عبي زربائزي عبي دفرتي الرسول عليه الصلاة والسلام فتح قبري لهم الرسول عليه الصلاة والسلام زي ما لازم تقبروا دل خاصين تخكل يكونن لهم لا إله إلا الله صلى الله عليه وسلم هم مسبولهم الرسول عليه الصلاة والسلام صحابة تقطعهم إلهم يا رسول الله لهم حادي إذا خمزي له دفرت دلوسني دعني أقتله لهم إذا قتل زقبو سبي لهم فالنبي عليه الصلاة والسلام لهم دعه لهم قدفه لهم لعله أن يكون يسلي لهم من الباش كابتم سجد خيكون دسجد كيكون سني قدفه لهم النبي عليه الصلاة والسلام إذن الصلاة تعصم من الدم صلاة انت لا تسجد كوينو حدا سبسني عبي كبرت عبي درجة خمسة له بزي برحلنا مالتي يعني درجة ناي صلاة عبيت ناي صلاة سني عبي درجو كبرت ناي صلاة عبيت ناي صلاة عبي مالتي إذن صلاة انت لا تسجد كوينو حدا سب ذنبو يغفر له صلاة انت لا تسجد كوينو كاب شيطان يحلو صلاة انت لا تسجد كوينو أبرهان يزلو مالتيو أبقسانة يزلو ولذلك أمسغاني زبها الحادثة نرب سبحانه وتعالى يعني قسانة كركب زدلي انت رأخوينو زنبق غفرلو زدلي انت رأخوينو كاب شيطاني ونكحلو زدلي انت رأخوينو صلاة كبزحلو صلاة كلما أبزحك كلما نبرب سبحانه وتعالى زقربك أخذ خون مالتيو كلما مسرب سبحانه وتعالى زلكا قدايكا كتقرب انت رأت دلي انت رأخوينك بسلاتي خانا برب سبحانه وتعالى كتقرارب المالتيو امو صلاة عبيتناتو درجاناتو عبي سلازخونه كل جزء أبسلات زلنا تكرت أبسلات زلنا يعني تمهرتنا بسلات وسياك وهابن إن تلابخو بزي تحستي ود وأسأل الله عز وجل أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه وصلى الله وسلم على نبينا محمد